متيت زمان عنك، زمان زمان. ها صار لك زمان مش مبينة على الكاميرا. كنا مرتاحين. سؤال حلو صريح وسريع. الله يسلمك. ليش الحمار ما بيحب الموسيقى؟ لانه حمار. لا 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 لا، عن جد هلا فكري فيها، هو جواب يعني شوي منطقي. ليش الحمار ما بيحب الموسيقى؟ لانه حمار ما بيعرف يقدر الفن. كلا كلا. لانه انا بقول لك ليه؟ انا بقول لك ليه؟ لانه دينية كبار بوجعوه. لا لا لا، شو عم تقشري بطاطا اليوم؟ ايه. شو الغدا؟ ليك هلا نرجع مقلية وملفوفه سندويشات. يا سلام. طيبة شو بها؟ ليك عن جد. يلا البطاطا ما بها شيء. طيبة البطاطا، طويل البطاطا، ما كل الاكل بده بطاطا معه تيتاكل. منيحة. اكلناها لحالها، شو بها البطاطا؟ ليش الحمار ما بيحب الموسيقى؟ لك حل عني، اسال المتابعين تبعك، ما بيكونوا اشتاقوا لك واشتاقوا لحزازيرك الجلقه. ولو؟ حل عني خلص.